فقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو لياتيني بسلطان مبين. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. سلام كيفكن؟ شو أخباركم؟ طمنوني عنكم. إن شاء الله بتكونوا بألف خير وصحة وعافية. بحب رحب فيكم بفيديو جديد إلي على قناة. هذا الفيديو حيكون متنوع ما بين عزيمة أم زوجة وما بين يعني كذا قصص صارت معي، حابة أصورلكم إياها بركي بتستفيدوا. هلا أول ما بلشنا بالعزيمة، هلا هي كانت أم زوجة محضرة في قصص قبل بيوم كرمالك ما صورتها. هلا هي كانت مجهزة العجينة، نحنا بس حشيناها، عملنا مثل بيتزا صغار وعملنا بعد معجنات، بس كرمال انه نلحق وهيك في اشياء بعتناها على الفرن، يعني نحنا بس بنعمل الحشو وين عليهم انه يعملوها، يعني يزبطوها بالعجين ويعملوها. هلا هون كان عنا كمان كشك. الكشك هو عبارة عن برغل ولبن منشفين كتير منيح. هيدا مثل مونة بنعملها، فبنعملها كمان مثل مناقيش أو مثل فطاير، يعني هيدي طيبة على السحور. فقلنا كمان لأنه بقي عنا عجين قلنا كمان بنعملها. هلأ هون هي بلشت بالكبسة، بتحط لها بس بصل وجزر، وكانت سالقة، بس هي كان بدها زوم دجاج يعني، فما سلقت كتير لأنه هي عاملة بالفرن دجاج. هلأ هون حطت جزر وحطت سمنة. هلا اللي بيختلف انه اني بينه وبينها انه هي بتحط سمنة، انا بحط زبدة وحطت بهار الكبسة، وبترجع بتكون مغسلة الرز كتير منيح، رز البسمتي، بتحطه بتعاير على اساسه المي. هاي طريقتها. وهون كنت متبلة الدجاج قبل بيوم، مجهزة كل الامور كرمال العزيمة تكون نجهز كل شي قبل بوقت. ونحنا ما بتكمل سفرتنا إلا إنه نعمل مقبلات، واللي هي من بيناتها ورق عنب بزيت. اللي أنا كنت فرجيتكم عليها، يعني نفس الطريقة أنا وياه بنعملن بالفيديو اللي قبل من تفريزاتي لشهر رمضان. بنعملها بخضرة وبنحب نحط فيها خضرة، يعني أنواع خضرة. وكنا أكيد مجهزين البطاطا مسقلية، وعنا الهندبة والحمص متبل، يعني مقبلات. هلا أكيد ممكن حدا يسأل إنه الأكل كتير أو هيك، بس أكيد ألف الحمد لله، هاي نعمة من الله. بس إنه الأكل أكيد مش بس إلنا لحالنا، كذا عائلة أكلت منه وبقي ووزعنا منه، كمان أكلنا تاني نهار، يعني ما كبينا شي نهائيا. وهونك يعني كنا عم نخلص عم نجهز. هون بلشت بالرز لأنه ما عادش كتير للأذان، فبس رجعت حطت بهار فوق الرزات، وأكيد حطت ملح، واستعملت مرقة الدجاج، يعني الدجاج اللي كانت عم ينسلق. الفتوش أنا كمان ذاكريته معكم كيف بنعمله نحن بلبنان. وألف الحمد لله ونعم الله، يعني هذه كانت سفرتنا. هلأ نحن كنا قاسمين رجال ونسوان، يعني كل حدا لحال. تاني يوم هلأ ابني كتير بحب الخيمة وفكرة الخيمة وهيك، يعني بصير بيعمل وبيخترع. فكان زوجي عنده هالخشب، عمل لي اياهن، يعني أي خشبة موجودة عندكم مثل عصاية المساحة اللي بتمسح الأرض، ممكن تقصوها وتعملوها بهذا الشكل. وأي شرف موجود عندكم تقدروا تعملوا أشياء يعني هيك مهضومة ينبسط فيها الولد، ومنه كمان يحس بأجواء شهر رمضان، لأنه أنا بحب يتعود يعني إنه هو شهر عبادة وقراءة قرآن وهيك.
فهون زبطت له إياها وحطيت له كم فانوس وقرآن كريم، يعني عم علمه شوي شوي على هالتفاصيل، والحمد لله. بتمنى من أي حدا عم بيشوف قناة جديد يدعمني بلايك وسبسكرايب وشير لحتى تكبر العيلة أكتر وأكتر. هلأ من بعد يعني مش من نفس اليوم أكيد، هيدا على كذا يوم الفيديو. قررت أعمل عسملية كتير حلو طيب، وطيب تعملوه بالبيت أكتر مما تشتروا جاهز. يعني أنا دايقته برا ما كنت أحبه، بس عملته طلع كتير طيب، وأنا كنت دايقته يعني عند مرت خيي. هلأ هي شو بتحط لكل 4 كبايات حليب بتحط 7 معالق نشا وعلبة قشطة وما زهر وما ورد. يعني على البارد منحرك النشا، وأكيد وملعقتين ل3 ملاعق سكر حسب، يعني لأنه نحن أصلا بدنا نحط قطر، ومنحركن على البارد. بنرجع منبلش منولع تحتن على نار يعني وسط، لا إنه عالية ولا إنه واطية، لحتى حسينا إنه الخليط بلش هيك شوي يجتد. من آخر الشي يعني قبل ما يبلش يغلي ويعطي فقاعات، بنحط علبة القشطة وبنحط الماء الزهر وماء الورد. هلأ هيدي القشطة أكيد بدنا نبردها بالبراد قبل ما نبلش تحضير بعجينة العسملي. بعمل قشطة. هلا بعد ما شوي بردت بدي غطيها بنايلون وبدي خليها تبرد. هلا أنا ما استعملتها كلها، بس عملت كمية كبيرة لأنه بدي استعمل القشطة. كمان بدي أعمل مع قشطة اللي هي قريش. بدي أرجع أخلط البقايا اللي بقيوا فيهن وأعملهم حلو تاني، يعني كرمال هيك كترت. بس انتو في مثل ما قلت لكم يعني 4 كبايات حليب بكفوا، يمكن يبقى كمان من حسب انتو قد ايه بتحبوا سمك القشطة يعني بالعسملية. هلا بجيب على فرك العسملية جاهز، بفركه كتير منيح. بفردن كتير منيح يعني للعجينة، بفردها كتير كتير منيح مثل الكنافة. وبدي احط لها شقفة زبدة وزيت قلي. انا هيك بعملها، في ناس بتعملها بزيت قلي، في ناس بتعملها بسمنة، بس هي انا هيك بحبها. ما بحب كتير كتر سمنة، يعني ما بحب السمنة كتير فيها، فبحط زبدة شقفة وزيت، يعني بس انه شوي عليهم من فوق. وبجيب صينية وبمدن عليها وبرجع برشهم وبحطها بالفرن لحتى تاخد لون من تحت ومن فوق. هون طلعتها كانت جاهزة عند العجينة، بس غلطت غلطة اني رققت شوي اول يعني الطبقة اللي تحت،
انتو سمكوها شوي، يعني ما يقارب 5 سنتي هيك شي تقريبا. الطبقة اللي فوق طلعت بتجنن كتير منيحة، بس كمان طلعت كتير طيبة يعني، وأطيب من اللي بتشتروها بكتير. هلا هون بعد ما بردت القشطة يعني حطيت سماكة يعني شي 30-4 سنتي هيك شي، قديه بتحبوا قشطة حطوا. في ناس بتحب قشطة كتير، في ناس بتحب قشطة خفيف. هلا هيدي الطبقة التانية بس طلعتها كانت سميكة وتمام يعني. وهيدا كان حلو الرمضاني لليوم. ما تنسوا اللايك والسبسكرايب ودعمه، وبأمان الله. مثل ما بدك.